إذن على بركة الله نبدأ. إخواني، كما تعلمون الحياة في تطور مستمر، وكانت بدايات الإنسان في حياته المهنية في أعمال خفيفة مثل أعمال الصيد والزراعة، ثم تطورت هذه الأعمال إلى مرحلة تصنيع الأسلحة الحجرية ثم الأواني البخارية بهدف الحصول على الغذاء له ولأسرته. كما تعلمون هذه الأعمال لا تخلو من الخطورة على حياته وعلى ممتلكاته، ولكن ضمن حدود ضيقة النطاق. كان يعتقد الإنسان في ذلك الوقت والزمان أن ما يحدث وما يصيبه من إصابات وأمراض هو قضاء وقدر ولا سبب في ذلك، ونحن بدورنا نؤمن بالقضاء والقدر، ولكن لا بد أن يكون هناك سبب أو أسباب أدت إلى وقوع الحادث والإصابات، والتي يجب أن تدرس وتفسر وتحلل لمعرفة سيناريو حدوث الإصابة والإجراءات والحلول التي يجب أن تتخذ لمنع وقوعها أو التقليل من احتمالية حدوثها مرة أخرى. هذه المسيرة في التطور والازدهار استمرت إلى أن حدثت الثورة الصناعية وما صاحبها من تطور علمي وتكنولوجي، الأمر الذي أدى إلى اتساع هائل في حجم ونوع المخاطر، والتي كان لها الأثر المباشر في زيادة وتنوع الحوادث والإصابات والأمراض واعتلال الصحة وحالات العجز الجزئي والكلي إلى حالات التغيب عن العمل. خلال ذلك تبين أن هذه الأمور تحدث بسبب البيئة بشكل رئيسي، حيث تم تسميتها فيما بعد بالأمراض المهنية. من هنا كان لابد أن يكون هناك نظام إداري واضح المعالم ينظم هذه الأعمال بطريقة آمنة لتوفير الوقاية للإنسان من هذه المخاطر المصاحبة للعمل الذي يؤديه، حيث زاد الاهتمام بهذا الموضوع من قبل أصحاب العمل والنقابات والمؤسسات، إلى أن تم إيجاد ما يسمى بعلم السلامة والصحة المهنية. إخواني أخواتي العزيزات، إن حياتنا العصرية التي نعتاشها الآن صدقا وبعيدا عن أي عمل أو مهنة مليئة بالمخاطر، بداية من منازلنا وبيوتنا. فكما تعلمون كل بيت وكل منزل لا يخلو من وجود مجموعة من الأجهزة الكهربائية مثل الغسالات والثلاجات وغيرها من الأجهزة والتي تعمل على الكهرباء. ولا يخفى على أي أحد منكم مخاطر الكهرباء وما قد تسببه للإنسان من حوادث وإصابات قد تصل في بعض الأحيان إلى الموت وفقدان الأرواح بالإضافة إلى ما قد تسببه من حرائق وانفجارات. وهناك العديد من المخاطر الأخرى، على سبيل المثال لا للحصر وجود العديد من المواد الكيميائية والمنظفات في كل منزل، والتي لا تخلو أيضا من الخطورة كحالات التسمم والاختناق وربما الموت في بعض الأحيان. أضف إلى ذلك مخاطر وجود غاز الطبخ، LPG، الأدوية والمستحضرات الطبية، أدوات المطبخ والأدوات الحادة وغيرها الكثير. نحن بطبيعة حياتنا البسيطة نتعامل مع هذه المخاطر بطريقة وبأسلوب عشوائي غير منظم وغير مدروس. من هنا كان لابد أيضا أن يكون هناك أسلوب وطريقة ومنهج علمي منظم للتعامل مع هذه المخاطر ومنع حدوثها، وبالتالي المحافظة على سلامة الإنسان والإنسانية جمعاء. لذا تم إيجاد ما يسمى بعلم السلامة والصحة المهنية. مفهوم السلامة والصحة المهنية Occupational Safety and Health. هناك العديد من التعريفات وهناك العديد من التفسيرات لموضوع أو إدارة السلامة. تعرف السلامة والصحة المهنية بأنها العلم الذي يهتم بالحفاظ على سلامة وصحة الإنسان
وذلك بتوفير بيئات عمل آمنة خالية من مسببات الحوادث أو الإصابات أو الأمراض المهنية. بعبارة أخرى، هي مجموعة من الإجراءات والقواعد والنظم في إطار تشريعي تهدف إلى الحفاظ على الإنسان من خطر الإصابة والحفاظ على الممتلكات من خطر التلف والضياع. من خلال هذا التعريف إخواني الأعزاء نستنتج أن ما نقوم به أو ما يقوم به مسؤولي السلامة والصحة المهنية في المشاريع في مواقع العمل المختلفة من إجراءات وضوابط وحلول لمنع الحوادث أو التقليل من احتمالية حدوثها ليس اجتهادا شخصيا أو فكرا أو تصرفا شخصيا، بل هو بناء على تشريع قانوني ومواصفات محلية ودولية صادرة من الجهات الحكومية المعنية بهذا الموضوع، مثل التشريعات الصادرة من وزارة العمل، التشريعات الصادرة من وزارة الصحة أو وزارة الأشغال وغيرها من الوزارات والمؤسسات المعنية في هذا الموضوع. من جهة أخرى أود أن أذكر هنا إن وجود السلامة والصحة المهنية والاهتمام بها في أي مؤسسة أو أي شركة أو أي مصنع هو دليل قاطع ودليل واضح على أن التطور والتميز بالعمل دلالة على التميز والتطور بالعمل، لأن إدارة السلامة والصحة المهنية يكمن بين ثناياها المنهج العلمي الذي يتضمن التخطيط والتنفيذ والتقييم والتحسين المستمر، أو ما يسمى بالمنهج بلان دو تشيك أكت. هناك عدة أمور اهتمت فيها إدارة السلامة والصحة المهنية اللي هي تدور حول العملية الإنتاجية أو عناصر الإنتاج المتمثلة في الإنسان أو القوى العاملة داخل المؤسسة وخارجها، الآلات والماكينات والمعدات الصناعية، المواد الخام والمواد المنتجة، وثم البيئة المحيطة من ماء وهواء وتربة. لننتقل إلى تفاصيل هذه الأمور ونبدأ بأول هدف من أهداف السلامة لنشرحه بشكل أكثر تفصيلا: المحافظة على سلامة وصحة القوى العاملة. كما تعلمون الإنسان هو الركن الأساسي في العملية الإنتاجية، وهو من أهم عناصر الثروة القومية في أي بلد، فعندما نحافظ على هذا الإنسان وعلى سلامته وصحته نكون قد عملنا على ضمان أهم عناصر الإنتاج. ولكن السؤال الذي يطرح في هذا الموضوع: كيف يتم ذلك؟ كيف يتم الحفاظ على الإنسان؟ للإجابة على هذا السؤال أقول إن ذلك يتم من خلال اختيار الشخص المناسب للعمل وفي المكان المناسب حتى نوفر ما يسمى بالتلائم، تلائم عمله مع الطبيعة الجسمية وقدراته العضلية والنفسية والاجتماعية، بالإضافة إلى تدريب هذا الإنسان أو هذا العامل على القيام بعمله بطريقة سليمة وآمنة، تدريبه على الاستعمال السليم والآمن للأدوات، سواء كانت أدوات يدوية هاند تولز، باور هاند تولز معدات كهربائية، أو الماكينات الصناعية، تدريبه على استخدام معدات الوقاية الشخصية Personal Protective Equipment. أضف إلى ذلك توفير وتفعيل البرامج الخاصة بالفحوصات الطبية والتي يتم من خلالها رصد أي مرض مهني قد يحدث لهذا العامل أو هذا الإنسان، وبالتالي تقديم العلاج في مراحله الأولى وتحقيق مفهوم الحماية والوقاية. ننتقل إلى الهدف الثاني من أهداف السلامة والصحة المهنية، وهي المحافظة على المواد الخام والمواد المنتجة. كما تعلمون أن هناك العديد من المواد الكيماوية التي تستخدم في المصانع والمؤسسات والشركات على اختلافها، وهذه المواد من الضروري معرفة مخاطرها طرق التعامل معها وطريقة نقلها وتخزينها. بعض هذه المواد قد تكون قابلة للاشتعال أو قابلة للانفجار، أو قد تكون سامة أو حارقة أو ملوثة للبيئة، سواء كانت الهواء أو الماء أو التربة وغيرها من المخاطر.
دراسة هذه المواد مهم جدا لمعرفة مخاطرها، وبالتالي اتخاذ إجراءات وقائية وحلول مسبقة، مثل تطبيق مفهوم الاستبدال، استبدال المواد الأقل سمية بالمواد السامة، معرفة ما هي أدوات الحماية الشخصية التي يجب أن تستخدم في التعامل والعمل في هذه المواد. إدارة السلامة وفرت معلومات جدا ممتازة وقيمة وبطريقة مفصلة من خلال نشرات MSDS أو ما يعرف بالماتيريال سيفتي داتا شيت، أو النشرات المرفقة مع المادة الكيميائية، والتي تصف بشكل مفصل طبيعة هذه المواد وطرق التخزين وطريقة نقلها، وفيما إذا كانت مشتعلة أو غير مشتعلة، وغيرها من التفاصيل التي نحتاجها ويحتاجها العامل ويحتاجها موظفي السلامة حتى يتمكنوا من اتخاذ إجراءات وقائية تمكنهم من التعامل مع هذه المادة بطريقة آمنة وسليمة. هدف آخر من أهداف السلامة والصحة المهنية وهو المحافظة على الآلات والماكينات وأدوات الإنتاج. إن استخدام الإنسان للعدد اليدوية الهاند تولز أو الباور هاند تولز العدد الكهربائية والماكينات الصناعية على اختلافها أمر في غاية الخطورة، وذلك بسبب اتصال أعضاء جسم الإنسان بالأجزاء المتحركة والدوارة في هذه الماكينات، والتي قد يترتب عليها حوادث وإصابات خطيرة لا يحمد عقباها. الأمر اللي استدعى من إدارة السلامة توفير إجراءات وحلول وقائية تقلل من احتمالية حدوث هذه المخاطر على الإنسان. على سبيل المثال استخدام نظام أو أنظمة العزل، استخدام نظام الحماية الجارد، طريقة تخطيط وتوزيع هذه الماكينات في موقع العمل، برامج السلامة الخاصة بالصيانة الوقائية، موضوع التزييت والتشحيم، استبدال القطع التالفة والفحص والمراقبة، النظام الكهربائي والتوصيلات الكهربائية ونظام التأريض، التدريب العملي والنظري للعمال لمعرفة الطرق الآمنة في التشغيل والإيقاف للآلة، بالإضافة إلى معرفة مخاطر هذه الآلات والطرق السليمة لتجنب هذه المخاطر. أضف إلى ذلك موضوع النظافة الجيدة للآلة والمكان المحيط، طريقة استخدام واختيار المعدات الشخصية المناسبة أثناء التعامل مع هذه الآلات والماكينات الصناعية. الهدف الرابع من أهداف إدارة السلامة والصحة المهنية تستهدف السلامة والصحة المهنية كمنهج علمي. إدارة السلامة والصحة المهنية إخواني الأعزاء تتم من خلال عملية ممنهجة وعملية منظمة، تبدأ من موضوع التخطيط المسبق للعمل بكل تفاصيله، مخاطره، وكل السيناريوهات المتوقعة للمخاطر والحوادث التي قد تحدث، وبالتالي اتخاذ إجراءات وقائية وحلول مسبقة. مرحلة من مراحل هذا المنهج تنفيذ العمل حسب ما تم رسمه وما تم التخطيط له في مبدأ التخطيط أو نقطة التخطيط، ثم التقييم ومعرفة نقاط القوة ونقاط الضعف، ثم الوصول إلى مرحلة التحسين والتطوير وعلاج النقاط والنتائج السلبية ونقاط الضعف. هذا الموضوع صدقا وما يتضمنه من إجراءات يتم اتخاذها من إجراءات الفحص والمراقبة التي نقوم بها في مواقع العمل تبعث في نفس العامل نوع من الأمن والأمان، وبالتالي فإن هذا العامل سيقوم بأداء عمله بطريقة جيدة وآمنة، وحتى أن هذا الموضوع أو أن هذا الأمر يحسن من الإنتاجية وجودة المنتج. هدف آخر المحافظة على سلامة البيئة من هواء وماء وتربة. إدارة السلامة والصحة المهنية اهتمت في تحقيق هذا الهدف حتى نضمن
عدم وجود هواء ملوث، مياه ملوثة، تربة ملوثة، وإلى غيره من الأمور التي قد تلوث هذه الأنظمة من مواد كيماوية وغازات وأبخرة وأتربة. اعتماد وتطبيق المعايير الدولية في السلامة والصحة المهنية. إدارة السلامة والصحة المهنية هي بين ثناياها أو بين إجراءاتها تطبق مبادئها على أساس الاعتراف الصريح والالتزام الواضح بهذه المعايير وبهذه المواصفات وهذه التشريعات سواء المحلية أو الدولية، حيث أن هذا الالتزام يحقق مبدأ الحماية للمؤسسة وللعامل ولكافة الجهات المعنية في هذا الموضوع. هدف آخر من أهداف السلامة تحقيق مبدأ ترسيخ ثقافة الوعي بالسلامة والصحة المهنية لدى جميع أفراد وموظفي المنظمة، وسنتناول شرح هذا الهدف بالتفصيل فيما بعد.